Bonjour chers élèves, toujours l'unité 2, chapitre 3, le génie génétique. Donc, programmé pour les élèves ou les étudiants spécialité SVT. Alors, c'est quoi le génie génétique? Il y a l'endasa, c'est l'ensemble des techniques de manipulation. C'est l'ensemble des techniques de manipulation qui permettent de transférer de gènes, un gène ou plusieurs gènes, aboutissant à l'apparition d'une caractéristique génétique nouvelle liée au gène manipulé. Donc, هنا الجيني جينيتيك اللي هي الهندسه الوراثيه هو مجموعه من الطرق او التقنيات او مناولات اللي كنديروا بها العزل ديال واحد المورثات معينه وكنقلوها لواحد من كائن الى كائن اخر من اجل باش نكسبوا له واحد الصفه اللي ما كانتش عنده من قبل. هذا هو l'importance ديال ولا la définition ديال الهندسه الوراثيه. Alors, on utilise يعني le technique de le génie génétique plusieurs domaines tels que يعني في الدومين ديال الاغريكول يعني كنهضروا على المجال الزراعي، كذلك في الشيء ديال الاليمونطاسيون يعني لا برودكسيون ديال لي زاليمون يعني المواد الغذائيه ممكن نستعملوا فيه الجيني جينيتيك. في لو دومين دو لا سونتي لا برودكسيون دو بليزيور هرمون و بروتيين يعني في الانتاج ديال بعض الهرمونات مثلا هرمون النمو الانسولين et ainsi de suite. Alors يعني كاين بزاف ديال لي زابليكاسيون باش كنديروا هذا الجيني جينيتيك. Alors la nature يعني comme principe de génie génétique يعني مبدا ديال هذا شنو هو. Dans la nature les plantes peuvent montrer certaines tumeurs gales de quoi causées par une bactérie Argobacterium tumefaciens. Alors capable cette bactérie capable de transférer une partie de son matériel génétique dans le noyau des cellules végétales. D'abord, dans la nature, كنشوف بأن بعض المرات في البلانت أشجار كنلقاو واحد التشوه سواء في لي تيج يعني في الساق ديال الشجرة أو في لي غاسين أو في الجذور على شكل كرة مثلا بحال هكا يعني مشوهة يعني خارج فيها واحد بحال شكل كرة مشوهة. هذا كيتسمى تيمور سميتوغال دو كولت أو لا كنلقاوه في لي غاسين. باش نعرفوا لوريجين ديال هاد لو تيمور هذا يعني هاد الكونسير اللي عند لي بلونت الاصل ديالو شنو هو؟ الاصل ديالو هو هاد لا بكتيري اللي سميتها ارغوباكتيريوم تيموفاسيان. شنو كدير هاد البكتيريوم باش انها دير هاد التشوه في لي بلونت؟ Alors, il est capable, la bactérie, capable de transférer une partie de son matériel génétique. La bactérie, mais qui est en disposition au sein de tige ou de les racines, qui est le matériel génétique vers la plante. Alors, transférer une partie de son matériel génétique de noyau des cellules végétales. Les cellules végétales. Alors, il s'agit du plasmide T, plasmide, et particulièrement son ADN T. Voilà. شنو هو هذاك الفراغمون قلنا شنو هو داك الجين اللي كتحول هو سميتو البلاسميد وبالضبط هو ADN T هو اللي كيتحول لنا من البكتيري غير السيلول فيجيتال يعني كيدخل النويو كيدير انتغراسيون يعني كيلتحم لنا مع الADN ديال الخليه النباتيه يعني الخليه ديال الجذع او الخليه ديال لوتيجات. الوغ كوم يعني كومبوزيسيون يعني باش نديروا الكومبوزون ديال واحد البكتيري اون بريف يعني شنو البكتيري بحال هكا هذه هي البكتيري. الوغ كاين ممبران لا باروا بكتيريان اللي على برا كنلقاو دي بروتيين يعني كاين في الداخل. هذا هو cytoplasme bactérien. كنلقاو ADN libre هذا ADN libre ADN bactérien يعني كيكون libre في السيتوبلازم العكس ديال لي سيلول سواء فيجيتال سواء انيمال كنلقاو ADN ديال كنلقاوه في النوايو يعني ليميتي باغ اون فلوب نوكليير يعني كيكون داير عليه واحد الممبران اللي هو
ممبران ديال الانفلوب نوكليير اللي هو باللغه العربيه غشاء او جدار نووي، غشاء نووي. الوغ كو يعني بليسكو الاد دي ان كنلقاو عندها واحد الاد دي ان اخر، شنو هو سميتو البلاسميد، كيكون اد دي ان سيركولير. فوالا هاد اد دي ان سيركولير ياك فيه واحد الفراغمون اللي هو البلاسميد، هذا البلاسميد فيه واحد الفراغمون سميتها اد دي ان تي. فوالا هي سي بون اد دي ان تي، فراغمون سميتها اد دي ان. Alors, pourquoi on utilise premièrement les bactéries يعني علاش كنستعملوا les bactéries في le génie génétique يعني في l'application ديال le génie génétique. علاش؟ parce que les bactéries se caractérisent par la division ou la multiplication très rapide يعني كتكون عندها التكاثر كتكاثر بزاف. ainsi que يعني البكتيري كومبورت شنو هاد البلاسميد هذا اللي كيسهل لنا العمليه ديال المانيبيلاسيون، يعني غير كنديروا عليه المانيب يعني في لابوراتوار. بفضل هذا البلاسميد ماشي بحال اد دي ان كيكون يعني طويل بزاف، البلاسميد يعني صغير يعني سيركولير يعني فاسيل باش نديروا عليه المانيبيلاسيون او كور يعني في لابوراتوار. سي بون. الوغ نمشيو دابا لهاد اد دي ان تي. هاد اد دي ان تي هو اللي قلنا يعني ملي كتكون فوالا البكتيري فوالا لا بلونت. هاد ملي كتكون البكتيري كتنوضع يعني كتكون على مستوى الجذور يعني اون ديسبوزيسيون يعني في الجذور سواء في راسين سواء في التيج، كتمرر شنو هاد اد دي ان ديال التي كدوزو لاش لي سيلول فيجيتال يعني كيدخل للنوايو وكيتم الانتيغراسيون مع الاد دي ان ديال لا سيلول فيجيتال وكتعطينا هاد وشنو كتحول ديك الخليه دونك هذيك لا سيلول فيجيتال كتخضع بزاف ديال الملتيبليكاسيون انارشيك يعني كتبقى كتنقسم يعني بعشوائيه، الانقسام بعشوائيه ديال لي سيلول كينتج واش عنده تيمور اللي هو كال دوكل. سي بون. الوغ نمشيو لهاد اد دي ان تي. اد دي ان تي هذا فوالا هو هذا. L'étude montre que le composé il y a plusieurs fragments gènes كبيرة فيها des fragments فيها des gènes صغار. alors il existe واحد دو جين كاينه سميتها VR يعني في اد دي ان تي هو هذا كامل. لو رول ديال VR هادو جين VR permet de quoi de transférer اللي كتساهم لينا في النقل ديال هاد اد دي ان تي من البكتيري للسيلول فيجيتال. سي بون. هذا هو الرول ديالها permet de transférer de ADNT de bactéries vers les cellules végétales. C'est bon. Il existe OPS هذا واحد لو جين سميتها OPS كان في ADNT ريسبونسابل شنو هو الدور ديالها؟ هي لا سينتيز دي زوبين، لا سينتيز دي زونزيم اللي سميتهم دي زوبين. هاد لي زونزيم اللي سميتهم دي زوبين هما لو رول ديالهم شنو هو؟ كينتجوا بحال قلتي انهم مغذيات كيغذيو لنا لي بكتيريا، حيت البكتيريا كتكون عايشه في واحد الوسط خصها يعني دي سبستانس كوم نوتريسيون يعني بحال قلتي التغذيه. هاد لي زوبين هما اللي هاد الجين اللي كينتج لنا لي زوبين باش تبقى البكتيريا في واحد الميليو يعني دو كولتور يعني كولتوري فافورابل. سي بون. troisième gène سميتها ONS ce qu'on appelle ONS responsable de la synthèse des enzymes qui active la multiplication cellulaire d'où le terme tumeur. Ça veut dire ملي كتنقل لنا هاد الفراغمون هاد اد دي ان تي اللي هو هذا لو اد دي ان تي من هنا حتى هنا اد دي ان تي ملي كيدوز الخليه النباتيه للسيلول فيجيتال بالفضل ديال هاد او ان سي بلوتو
هذا الجين هي كتنتج لنا واحد السبستانس اللي كتخلي هاد لي سيلول ديال السيلول فيجيتال كيتكاثروا وكيعطونا النتوما. سي بون. Alors voilà rappel sur la structure de l'ADNT au plasmide en général. Alors l'exemple il y a l'exemple اللي هضرت لك معنا من قبيله يعني في l'utilisation de la technique de le gène génétique. شنو هما la synthèse de la des hormones humains de croissance HGH اللي هو هرمون النمو. يعني l'absence ديالو إلا ما كانش هذا الهرمون ديال النمو كيدير لنا يعني نورمالمون سيكريتي قلنا دي كوموند ايبوفيزير. إلا ما كانش كيسبب لنا في القصوريه يعني كيكون انسان قصير. الوغ un autre exemple شنو هو لا سينثيز دو هرمون دو غليسيمي اللي هو الانسولين. يعني لابسونس ديال هذا الانزيم ديال لابسونس ديال هذا الهرمون ديال الانسولين عند الناس راه كيدير يعني ديابيت يعني كيكونوا ديابيتيك يعني فيهم داء السكري. يعني الفضل ديال الجين جينيتيك كنتجو هذا الانسولين باش الناس كيذوبوا داك الانسولين وما كيبقاوش في الحاله ديال داء السكري يعني كينقص لهم لو طو دو غلوكوز في الصن. سي بون. La synthèse d'un insecticide naturel fabriqué par une bactérie Bacillus. Normalement, يعني هنا الجين جينيتيك كنوظفوها في الدومين ديال الزراعه اغريكول. كنتجو بها لي انسكتيسيد اللي هما يعني واحد المبيدات الحشرات مبيدات ياك اللي مبيدات يعني كان نورمالمون كنتجو واحد لي زانسيكت اللي هما كيكونوا موتيفيي باش انهم يحميو لينا نورمالمون لي بلونت كونتر يعني من بعض لي زانسيكت اللي كيخسروا مثلا المحصول الزراعي. بحال مثلا كنلقاو واحد اليرقات اللي كيخسروا كيطقبوا هذوك باغ اكزومبل لي طوماط. حنا كنديروا في لابوراتوار باغ اكزومبل غراس ا الجين جينيتيك واحد لي زانسيكت كيتكون واحد لي زانسيكت انهم كيتغذوا على هذوك اليرقات. الوغ ملي كنليبيريو هذوك لي زانسيكت اللي موديفي اللي قادين حنا اللي عندنا في لو جين جينيتيك انهم كيتغذاو على هذوك لي زانسيكتيسيد هذوك لي زانسيكت اللي كيخسروا الطماطم. دونك الوغ ما غاديش تبقى لنا الطماطم مابقاش يخسروا لي طوماط غيبقاو دونك يعني السان. الوغ هادشي اللي كان هذا كيعني هي في لا ناتور نورمالمون يعني في لا ناتور هادشي كيوقع. الوغ نرجعوا للمانيك. يعني حنا بغينا ننتجو باغ اكزومبل دي بروتيين او لا دي هرمون يعني في لي زيتاب غراس ا كوا غراس ا لو جين جينيتيك كنديرو دي زيتاب اللي كيسميو لي زيتاب دو لا ترانسجينيز. لا ترانسجينيز هي اننا كننقل واحد الجين من عندنا حنايا كندمجوها نقلها من واحد كائن اخر يعني من واحد ليسبيس اخر ولا من سيلول لسيلول. سي بون. Premièrement, je vais dire isoler le gène de deux manières. يعني كنعزلوا الجين اللي بغينا حنايا. ناخذ ليكزامبل يعني توجور ليكزامبل دو لانسولين. كنهزوا هذاك الجين ديال باش كنعزلوا داك الجين ديال الانسولين يعني كان عنده جوج ديال الطرق. سواء يعني كنمشيو توجور يعني سي ميو غادي ندوز لواحد الفيغور باش تفهموا مزيان تفهموا اكثر. فوالا هذه فيغور هذا فيه لي زيتاب étape 1 2 3 et 4 et 5 normalement. étape 1 par exemple شنو عندنا ديال السيلول دو بيتا دو لانجيرانس. مثلا حنا كنا ننتجو الانسولين سي بون هذه هي لا سيلول. قلنا السيلول فيها الاد ان سيلول سي بون. في الاد ان دو لا سيلول كاين واحد لو جين هي الريسبونسابل دو كوا responsable de la production de l'hormone de l'insuline. يعني كاين وسط هاد الاد ان هذا كامل. الوغ شنو كنديرو حنا خصنا جين اللي خصنا نفيزيو على شنو على الجين اللي ريسبونسابل دو لا برودكسيون دو الانسولين. كنضيفو كناخدو السيلول كنضيفو ليها شنو دي زونزيم دو ريستريكسيون. شنو هما كيتسموا واحد الانزيمات ديال القطع. انزيمات القطع
الانزيم القطع المعروف كان واحد الانزيم سميتو اي كوري. سي بون. هذا الانزيم القطع كناخذ الار دي ان ديال لا سيلول. حنا اش بغينا لو جين ريسبونسابل دو لا برودكسيون دو لانسولين. يعني كاينه هي في هاد الار دي ان كامل حنا بغينا غير لو جين ني ديزيري. الوغ كنعالجوا هاد الار دي ان بالايكولين هو انزيم ديال القطع كيقطع لنا لي جين اللي بغينا. فوالا يحصلنا على لي جين اللي بغينا. سي بون. هادوك لي جين اللي بغينا هما الريسبونسابل دو لا برودكسيون دو لانسولين. سي بون. اولا في ليطاب انيت كنمشيو نشوف الار ان ميساجي. هذا الار ان ميساجي هو الريسبونسابل دو كوا؟ ريسبونسابل دو لا برودكسيون دو لانسولين. اما كنلقاو سو فورم دو جين، يعني جين ديال ريسبونسابل كتعطينا لانسولين اوتوماتيكمون، اولا كنلقاو سو فورم دو ار ان ميساجي. كنلقاو ار ان ميساجي الجين اللي مسؤوله عن هذا الار ان ميساج ديال الجين ريسبونسابل دو لا برودكسيون دو لانسولين. ها هو الار ان ميساج. ياك كنلقاو حتى هو لا سيلول. الوغ كنحولوه من ار ان ميساجي لار دي ان اس. يعني كنحولوه من ار ان ميساجي لار دي ان. كنعالجوه هنا بواحد الانزيم سميتو انزيم دو ترانسكريبتاز انفيرس. سي باش نرجعوا من ار ان ميساجي لار دي ان. الوغ كنحصلوا على الفرق دابا هاد الار دي ان اللي حصلنا عليه هي لو جين ريسبونسابل دو كوا دو l'hormone de l'insuline. سي بون. دابا حصلنا على لو جين ديالك كيتسمى جين سيبل او لا جين ديزيري. هذه هي المطلوبه. شنو كنديرو ابخي؟ كناخذوا البكتيريا. كنت هضرت لكم على البكتيريا ما كاينين شي شكل بكتيريا. سي بون ياك كناخذوا لها البلاسميد. فوالا هو اللي قلنا البلاسميد هو اللي كنستعملو في الجيني جينيتيك حيت ساهل باش نديرو على المانيبيلاسيون باش نخدمو عليه. سي بون. هذا البلاسميد كنعطاكيوه بشنو؟ حتى هو كنقطعوه ولكن باش بنفس الانزيم ديال اي كورين 1. فوالا مي كنقطعوه كيعطينا واحد الفراغ هنا كيبقى هذا الفراغ ها هو. فوالا دونك هاد لو فيد هنا. ابخي يعني كنعالجو هاد البلاسميد بالانزيم دو ريستريكسيون. الوغ شنو كنديرو لانسيرسيون ديال هاد لو جين. هاد الجين هادي في لابار البلاسميد. هادي هي ليطاب جوج. يعني شنو هو كنديرو l'insertion du gène désiré. هنا grâce à quoi? Grâce à ADN ligase. Voilà. هادي هي لو جين اللون الاخضر. ابخي نديرو l'insertion هنا. يعني ملي كنقطعو البلاسميد كنديرو l'insertion كيكون بالADN ligase. باش دابا حصلنا على واحد البلاسميد كيتسمى بلاسميد غوكومبيني. يعني ما بقاش كيف كان في الاصل، يعني ولا مبدل حيت درجنا فيه هاد لو جين هادي. سي بون. كيتسمى بلاسميد غوكومبيني. الوغ ابخي شنو كنديرو؟ غندوزو للتروازيام ايطاب. التروازيام ايطاب كناخدو واحد البكتيريا اخرى جديده. سي بون. سي ميو كنحيدو لها البلاسميد ديالها الاصلي. وشنو كنديرو؟ كناخدو هاد البكتيريا كنحيدو لها البلاسميد ديالها وكنديرو فيها هاد البلاسميد هذا. نعاود كناخدو نوتر بكتيريا. سي بون. بكتيريا وكندرجو فيها هاد البلاسميد. هذا اللي قاديناه كنديرو لاجيكسيون ديال هاد البلاسميد هنا. الوغ شنو دابا شنو ندير لنا هاد البكتيريا اللي خدينا هنا؟ غتولي لنا بكتيريا حتى هي غوكومبيني. يعني ولات حيت علاش قلنا البكتيريا غوكومبيني؟ حيت فيها هاد البلاسميد اللي ديالنا حنايا. سي بون. الوغ حنا عارفين البكتيريا دغيا كيتكاثرو. سي بون. الوغ يعني ملي غتكاثر هاد البكتيريا غيتكاثرو باغ اكزومبل غتعطينا 1000 ولا مليون بكتيريا. هاد لي مليون بكتيريا غيتكونوا فيهم هاد البلاسميد. يعني حنا من غيتكاثرو غادي غنعاود نرسم هنايا سي ميو بكتيريا فيها هاد البلاسميد ديالنا اللي هو هذا ها هو. بكتيريا اخرى يعني سي دو سويت. يعني بليزيور بكتيريا فيهم هاد البلاسميد ديالنا اللي درنا حنا اللي فيه لو جين ديزيري هذا. يعني كنحصلوا على بليزيور كوبي ديال هاد لو جين هادي. كنلقاو هنا هاي خطره هنا. فوالا هنا يعني بليزيور بكتيريا. هذا كيتسمى كلوناج. هذه كيتسمى كلوناج. لو كلوناج كوم ديفينيسيون هو lorsqu'on a obtenu plusieurs copies du gène à partir
كان سوجي يعني كنحصلوا على بزاف ديال الكوبي ديال لي جين اللي ها هو بزاف من انطلاقا من جين وحده. المشكل كيدير بالفضل ديالاش بالفضل ديال هاد البكتيريا ملي كتدير لها الملتيبليكاسيون. هذاك الشيء علاش كتكون في الاول يعني علاش كناخذوا البكتيريا حيت كدير الملتيبليكاسيون كتكون يعني رابيد بالزرب. سي بون. داليا ايتاب 4 و 5 شنو كنديرو؟ الملتيبليكاسيون فوالا كاين بليزيور بكتيري اللي هما هادو ها هما هنايا كاينين فيهم دي بكتيري اللي غيكونوا ريكومبيني اللي فيهم الجين ديالنا سي بون وكاينين دي بكتيري اللي ما غاديش يكون فيهم هادوك ما غاديش الوغ ما غاديش حيت ماشي كامل هذوك البكتيريا اللي غيتكون هنا غادي يعطونا يعني هاد لو جين يعني غتكون القاوها 100%. كاينين دي بكتيريا عارفين حنا يعني الكونديسيون ديال لا كولتور. كاين دي بكتيريا ممكن ما يديروش الملتيبليكاسيون ديال هاد لو جين يعني ملي كدير الملتيبليكاسيون ما داش يعني غنلقاو دي بكتيريا اللي هازين لو جين فيهم لو جين وكاين دي بكتيريا اللي لا. شنو كنديرو لا سيليكسيون ديال لي بكتيري اللي بغينا حنا اللي فيهم لو جين. ها هادي في بحال باغ هادي كاين هنايا هادي واللي ما كاينش فيهم لو جين اللي بغينا حنايا ديال لي ريسبونسابل ديال الانسولين كنحيدوهم كنديرو الاليميناسيون. نورمالمون بليزيور تكنيك باش كنديرو هاد لي زون هنايا هاد ديال هاد لي بكتيري. نورمالمون كنشوفو باش نديرو لو جين يعني نديرو لو زولمون ديال لو جين غراس الكتروفوريس وكاين صود يعني واحد لو جين سو فورم دو صود يعني بليزيور صوند يعني كاين جين صوند كاين دي الكتروفوريس ولكن يعني سي با لا بين ندخل معاك في هاد لي ديتاي. الوغ يعني كنديرو حنا لا سيليكسيون غناخدو غير هاد لو جين اللي فيهم لو جين ريسبونسابل دو لانسولين. هادي ايتاب 4 5 شنو كنديرو 5 هاد لو جين اللي من غناخدو يعني لي بكتيريا نحيدو لهم داك البلاسميد. الوغ كنديرو لاكتيفاسيون ديال هاد لو جين هادو باش يتحولوا لنا من ا دي ان يعطونا دي بروتين. باش كنديرو هاد الاوبيراسيون غراس يعني بواحد لي جين كنسموهم حنا لي جين ريغولاتور كنديروهم هنايا كنعزلو هاد لي جين هادو فوالا ها هما اللي تكونوا من هنايا كنديرو لهم شنو دي جين ريغولاتور. نورمالمون كتكون واحد لي جين ريغولاتور هنايا. الدور ديال هاد لي جين ريغولاتور هما اللي كيديروا لنا يعني كيأكتيفيو لنا باش يتحولوا لنا هاد لو جين من ا دي ان ا ار ان ومن ا ار ان يعطونا بروتين. هما كيعطونا بروتين الوغ يعطونا لانسولين حيت الانسولين هو بروتين اللي كنقلبوا عليه حنا. الوغ غنكونوا بزاف ديال البروتين ديال الانسولين يعني كيكون هاد الانسولين بخي يعني وكنديروهم في دي سو فورم يعني دي دوز يعني كنديروهم في دي كيت اي ابخي يعني كيكونوا prêt pour l'utilisation. Et voilà donc le chapitre 3 de génie génétique et les techniques de la génie génétique. Normalement en bref, l'essentiel et merci pour votre attention.